المقله ديالنا كيفاش وجدت، كتجي بهذا الشكل، كتجي واعرة بزاف. نتمنى تجربوها وتعجبكم. ودابا دوزو نشوفوا المقادير شنو درنا فيها. السلام عليكم المشاهدين العزاز، كدرتو؟ لاباس؟ عواشر مبروكه. سمحوا لي على هذا الغياب. اليوم غادي نشارك معكم واحد طاجين هكا مشرمل غندخلو للفران. عندي هنا الدجاج، درت الدجاج، درت التوابل، القزبر والمعدنوس، التحميره، سكينجبير، البزار، شوية د راس الحانوت، شوية د القرفه. هاد الصدر ديال الدجاج قطعته هكا شرائح. دابا غنزيد الحامض، الثومه. دابا غادي نزيد شوية ديال الزيت البلدية. وغادي دابا ان شاء الله نديرو هكا يدينا، ندخلو هاد التشرميله في الدجاج. نتمنىكم اخوتي تدخلوا عندنا وتشاهدونا، الله يجازيكم بخير. مرحبا بكم في هذه القناة، قناتكم. انا كنغيب، سمحوا لي. دابا انا شرملته وخليته هنا. دابا غادي عاوتاني نصايب الخضرة ونشرمل كلشي. نقطعو شوية كرقيق، ندخل عليه الطياب. نقطع هاد المطيشه هكا دواور. كيبدل بنادم في هذا رمضان، كل نهار تيدير حاجة. شرمل هاد المطيشه، الدجاج تشرمل، حطيته بحال هكا مع الجنب. هزو عندي هنا واحد جوج قوقات البطاطا، واحد نص فلفله كما كانت خضراء ولا هكا حمراء. قطعه هكا عشوائية. صافي. دابا غادي نجيب نقطع هادي من بعد. نجيب دابا المقله اللي غندخل الفران. عندي ديك المول وين اللي كيعجبني انا نطيب في هاد المقله. ندير بحال هاد الشكل. ندير واحد شوية الزيت كما كان بلدي ولا كما كان، وتشوفوا اللي كاينه كما دائما. دابا غادي نهز هاد الخبيزو هو الاول، نعمل هذا وكيهز الطياب، نعملوه هو التحتاني، خدا حقو حتى هو في التشرميله. رانا درت شوية د الملحة كنت ما ذكرتهاش. دابا نديرو مطيشه. بهذا الشكل. ندوزو دابا courgette. حتى هي نشربلوها. كلشي كياخد حقه شرميله. تنزرب باش ما يجيش الفيديو طويل. صافي ونزلوا الدجاج من هكا من الفوق. هاد الفلفله كتعطي واحد المذاق رائع. صافي دابا غادي ندخلو يطيب في الفران ويوجد ان شاء الله. غادي نزيدو شوية د الفرماج. صافي هذه الوجبة كتجي غزاله. المقله ديالنا طابت كطيب دابا بحال هكا. ها المقله ديالنا بعد ما وجدت كتجي في هذا الشكل، كتجي واعرة. نتمنى تجربوها، كتجي غزاله، الخضار كلشي فيها. هي هذه كتجي زوينة خفيفة واعرة بزاف. نتمنى تعجبكم. لا عجبتكم اللايك المشاركة. الله يجزيكم بخير. السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.